راح نخدموا مع بعضنا هاد la robe droite اللي نقدروا نلبسوها مع les manteaux ومع les trench-coats. اول حاجة القماش نتاعنا نحتاجو مترتين و30. لهنا la lisière تاع القماش نتاعي، وقبل ما نفصلوا اي موديل لازم نحيو حق la manche نتاعنا اللي هي 65. نجيو نطبقوه على 4 بالطريقة هذه. نجيو نبداو نفصلو من الجزء المغلق. اول حاجة عرض الكتف تاعنا هو 19، la taille راهي 40. نجيو نهبطو ب3 نزول الكتف، الرقبة 10، ومن بعد ندير نزول الكتف نتاعي، ومن بعد من 3 هذيك نهبط ب20 اللي هو حنخدم حردة الابط نتاعي، نخرج ب2 سنتيم، ومن بعد ندير دوران الصدر تاعي هو حيكون 25، ومن بعد نكوربي حردة الابط نتاعي. هذا ما نحتاج غير عرض الكتف ومحيط الصدر نتاعنا. ومن بعد نجي ندير طول تاعي اللي هو متر و45، ومن بعد طول العرض تاع القماش تاعي حيكون من 37 40، droite الاكثرية 37. احنا حنخدمو droite ماشي évasée شوية، هذه هي. ومن بعد نبداو نقصو. بالنسبة كي نبداو نقصو الصح الرقبة تاع الخلف تاعنا باش نفصلوا الامام على الخلف، باش نروحو نقصو الرقبة نتاع الامام اللي هي حيكون هبطنا ب 11. هذا هو الشكل النهائي نتاعها. وبالنسبة la manche راني خدمتها معاكم في الفيديو قبل، روحوا اتفرجوهم. وكل ما عندكم اي استفسار خلوا لي في les commentaires، وما تنساوش تزوروا صفحة الانستغرام رومادي.